السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود جمال من هندسة شبرا. إن شاء الله النهاردة هنشرح الستريت لايتنج by using dialux program. في البداية كده هنشرح بس شوية نظري في الأول قبل ما ندخل على طريقة شرح البرنامج. فائدة النظري دوت إن أنا أفهم يعني إيه الانبوتس اللي أنا أدخلها البرنامج بالظبط، يعني أطول أعمدة الإنارة أدخلها على أي أساس، المسافة ما بين عمود الإنارة وحافة الطريق، شوية حاجات تانية كده كتير. طيب شوية النظر دوت هنعرف أول حاجة فيهم. هنشوف اللايتنج كولومز، نشوف الارتفاعات بتاعتها ونختار على أساس إيه، هنشوف طريقة الأرينجمنت بتاعتها، السبيسنج، اللايتنج سورس واللي هي المقصود اللي هي المقصود بيها الكشافات بتاعتي، ديستريبيوشن بوكس ده اللي بيحتوي على السيركت بريكرز واللي بتحكمني في قلب عملية الإنارة، وهنشوف برضو الكابلات طبقا للبريتش كود والفيدرز بتاعتها وهكذا. في شوية تعريفات كده الأول. أول حاجة الأرينجمنت. يعني إيه أرينجمنت؟ الأرينجمنت دي معناها مثلا اللي هي طرق وضع عملية الإنارة في الشارع. يعني مثلا ممكن يكونوا single sided أو twin central أو staggered أو opposite. هنشوف الكلام ده كله شكله ازاي بالظبط. طب الجلير دوت المقصود بيه الزغللة بتاع عمود الإنارة نفسها. يعني الإنارة لو كانت فيها زغللة جامدة دي ما بتريحنيش في الطريق، ودي بتأثر على حسب طول عمود الإنارة. طبعا لو أنا طولت العمود زيادة عن اللازم كده الجلير هيقل، لكن في نفس الوقت التكلفة بتاعتها هتزيد. وفي نفس الوقت برضه الزغللة أو العناصر التانية المحيطة، يعني بمعنى إيه، المؤثرات التانية زي مثلا الجو سحابة، الجو ريني، الكلام ده كله برضه بتسبب زغللة والكلام ده. اللومينس دي مقصود بيها اللي هي شدة الإنارة. طيب دي بتتقاس بمقدار اللومن اللي خارج من عمود الإنارة أو الكشاف بتاع عمود الإنارة على السكوير يونيتي اريا. دي بتتقاس باللكس أو سي دي على متر سكوير. طيب البروجيكشن ديت المسافة horizontally from the center of a bracket mounted luminaire to the center of column or board. طب دي اللي هي فين؟ دي اللي هي هنا المسافة من أول النقطة ديت لغاية النقطة دي اللي هي الهوريزونتال، من أول آخر حتة في الكشاف لغاية السنتر بتاع الزوم، دي اسمها البروجيكشن. طيب الأوفرهانج زي ما احنا شايفين هنا كده، المسافة ما بين السنتر بتاع الكشاف لغاية حافة الستريت. ادي السنتر بتاع الكشاف اهو، وادي الايدج اوف الستريت اهو، يعني ادي هي المسافة الحتة دي. في اللي هي التلت انجل اللي هي زاوية ميل عمود الإنارة، أو هي الزاوية المحصورة ما بين الخط الأوف كده والأرم ده. طيب. وده عندي هنا الكاريج واي، الويدث بتاع الكاريج واي اللي هو الطريق نفسه اللي بتمشي فيه العربية. وده هنا اللي هو الارتفاع بتاع عمود الإنارة. في حاجة تانية اللي هي اسمها السيت باك ديت اللي هي المسافة ما بين عمود الإنارة، أو المسافة بالظبط ما بين اللي هي الوجه الأمامي ده من عند عمود الإنارة لغاية الإيدج، اللي هي المسافة يعني مش من السنتر، لأ من أول الحتة دي لغاية هنا كده، دي اسمها السيت باك. ندخل في حاجة تانية اللي هي الفورمز اوف الكولومز، اللي هي أشكال عمود الإنارة أو التايبس بتاعتها عاملة ازاي. في منها الوان أرم زي ما احنا شايفين كده، يبقى أرم واحد. في اللي هي تو أرمز اللي هو بيبقى كل أرم على جنب كده زي ما احنا شايفين. دي لها استخدام ودي لها استخدام تاني. دي مثلا تنفع في سنجل سايدد، إنما ديت ما تنفعش. دي بتستخدم مثلا لما يكون في جزيرة مثلا في وسط الطريق، وممكن أنور والطريق ده طريقين، واحد رايح مثلا واحد جاي، ممكن أنور للجمادي أو لمدها بالأرض اللي أنا عايزه. طيب اللوكيشن بتاعت الكولومز دي فين بقى؟ ديت المسافة ديت اللوكيشن بتاعتها بتبقى ديزاين بحسب السبيد بتاعت الطريق. طيب لو أنا عندي السبيد عندي بتاع الطريق 50 مثلا كيلومتر بر اور، هتبقى الكليرنس بتاعتي هتبقى 8/10 متر، يعني المسافة ما بين العمود والإيدج بتاع الطريق 8/10 متر. لو 80 هتبقى واحد، لو 100 تبقى 1.5، 120 أقل حاجة 1.5 وهكذا. لكن في كل الأحوال البريتش كود بيقول لي تبقى 80 سنتي أقل كلام مهما كان سرعة الطريق، ما ينفعش أقل من كده. يعني مثلا سرعة الطريق 40 أحطها 80 سنتي برضه. طب 80 لو سرعة الطريق 80 أحطها واحد، ما ينفعش أحطها 8/10.
كلام الحاجات دي الانبوتس دي بدخلها لقلب البرنامج بتاعي. طيب كده احنا عرفنا شوية مصطلحات بسيطة. ندخل في حاجة تانية اللي هي أعمدة الإنارة بتاعتي، اللي هي الأطوال بتاعتها. الأطوال بتاعتها في منها النوع اللي هو 6 متر الماونتنج هايت، أو في أقل من كده شوية. طيب ده بيستخدم في إيه؟ بيستخدم في الأماكن اللي هي الشوارع بتاعت الشوارع الجانبية والحدائق العامة، وبرضو أماكن اللي هي بتاعت الباركنج بتاعت العربيات، بتخلي البيبولز مثلا البيبول بيفيل سيف، يشعروا بالأمان يعني. بس بالنسبة لأعمدة الإنارة اللي هي 8 متر ديت بتستخدم في حركة المرور اللي في المدن، أو مثلا المداخل للطرق السكنية وهكذا يعني، أو في الأمانة صح، في المناطق اللي فيها يعني تعدد في الجنكشن اللي فيها. بالنسبة لل10 متر دي بتستخدم برضو في قلب المدن، بس في نفس، بس دي لما يكون كثافة المرور حركة المرور كبيرة شوية يعني. وفي نفس الوقت لما يكون مثلا لو جيت استخدمت شكل ال 12 متر من العمودية الأنوار، أو كان شكلها وحش أو شكلها مثلا غير مرغوب فيه يعني وكده، فبستخدم اللي هي 10 متر ماونتنج هايت. وفي نفس الوقت برضو ال 12 متر بتبقى شكلها وحش في ال في البيندنج أو الانترسكشن، فأنا بضطر إن أنا أجيب ال10 متر، لأن ال 12 متر في المناطق ديت بتبقى المسافات ما بينها قريبة، فهتبقى غير اقتصادية. بالنسبة ل 12 متر دي بتستخدم برضه في المناطق اللي فيها حركة المرور في المدن. في نفس الوقت بتكون حركة المرور تقيلة جدا أو كبيرة جدا، ودي بتديني ميزة إن أنا أقلل المسافات ما بين اللومينيرز وبعضها، أو بين الأماكن ورا بعضها. 18 متر بقى ديت بتاعت اللي هي الأبراج اللي بتستخدم مثلا زي في النوادي مثلا، في قلب النوادي بيبقى فيه شوية كشافات كبيرة أوي، دي بتبقى طولها 18 متر. المهم إن إحنا عرفنا إن في عملية النقل الستاندر بتاعها الأطوال 6 8 10 12 18 متر. طيب اللايتنج أرينجمنت، أول حاجة نشوف أنواعها. في اللي هي السنجل سايد أو الأوبزيت أرينجمنت أو التوين سنترال أرينجمنت والديوال رولز. طيب نشوف أشكالهم كده. أول حاجة دي السنجل سايد، لو ده الطريق بتاعي ودي عملية الإنارة، أدي 1 2 3 4 5 في اتجاه واحد. طب هنا الأوبزيت لأ، هنا في أدي الطريق بتاعي وأدي هنا في أوبزيت أهو، أدي عمود وأدي عمود أوبزيت لليمين التاني، ده اسمه الأوبزيت أرينجمنت. طيب ودي السبيسنج كمان. طب التوين سنترال بيبقى عندي أدي طريق وأدي طريق تاني وأدي جزيرة في الوسط، وأدي بيبقى ده الطريق ده بينور يمالي، أو العمود ده بينور يمالي والعمود ده بينور يمين، ودي السبيسنج كمان. طيب في حاجة اللي هي الستيجر، اللي هي بيبقى فيه أوفست كده في الوسط، يعني مثلا هنا أدي طريق واحد وأدي هنا عمود الإنارة وعمود، وفي واحد في الوسط والسبيسنج بتاعه كده، يعني واحد من يمين مرة ومرة واحد يمين مرة واحد يمينها، يعني بيبقى فيه أوفست كده في الوسط ده. دي اللي هي الأرنجمنت بتاعت عمود الإنارة. طيب دي بتستخدم إمتى؟ في طريقة عن طريق النمبر اوف لانز. اللانز دي اللي هي الحارات اللي في الطريق. لو عندي مثلا الطريق بتاعي فيه 3 يمين أو 3 حارات بستخدم السنجل سايد أو الستاجر. طيب لو أكبر من 4 حارات بستخدم الأوبزيت أو توين سنترال، وأعتقد ده واضح. السنجل سايد بيبقى مرغوب فيه أكتر لما يكون الويدث بتاع الطريق أصغر من أو يساوي طول عمود الإنارة اللي هي الإتش. طب الأوبزيت أرينجمنت لما يكون الويدث بتاع الطريق بيساوي 1.5 أو أكبر من الهايت بتاع عمود الإنارة. التوين سنترال أرينجمنت دي بتبقى لما يكون الويدث أكبر من الهايت بتاع عمود الإنارة. في شوية حاجات خاصة كده في توزيع أعمدة الإنارة. طب إيه هي الحاجات الخاصة ديت؟ إن أنا مثلا لو أنا عندي طريق فيه تي جانكشن، طب التي جانكشن دي فينا عندي على حرف تي كده. لو الطريق مثلا لو تلاحظوا إن في عمود إنارة هنا، معنى كده إن الطريق أصلا الإنارة بتاعته يمين.
الطريق جاي كده الاتجاه بتاعه. فأنا مثلا عندي هنا في الحتة دي عند الملف ده هنا بنحط عمود إنارة يمالي يعرفني إن في ملف. يبقى عمود الإنارة دوت بيبقى في المسافة ما بينه وبين الطريق التاني ده بتبقى نص الاس دي اللي هي المسافة بين العمود وعمود تاني بنحط هنا. وبعد الملف بيبقى فيه تلت الاس. الحاجات دي كلها ستاندر تبع البريتش كود. طيب وهنا بيبقى هنا نص اس ده اليمين ده عشان لو واحد خير. ده بالنسبة للتي جانكشن. أنواع اللمبات المستخدمة في أعمدة الإنارة: في الهاي بريشر صوديوم، وديت معروف عنها بالهاي افشنسي، بتديني أكتر من 100 لون بالوات الواحد، والكالر ريندرنج بتاعها كويس. ديت اللايف تايم بتاعها بيبقى تقريبا 6000 ساعة. ممكن تتحسن عن طريق بطرق مختلفة. تستخدم في الهاي واي الطرق السريعة. لون الإضاءة بتاعها بيبقى يلو، والإضاءة بتاعتها بتبقى مناسبة لكل أنواع الإنارة، حتى كمان لو يكون عندي التوكسيك لو. اللو بريشر صوديوم لامبس ديت بتدي سترونج لايت في باور قليل، ودي بتدي اللون بتاعها يلو برضه، واللون أو اللونج اللايف بتاعتها لون طويلة. دي بتستخدم في التانرز والكلوز بار ليتوجين. في كمان اللي هي الميركوري لامبس دي بتستخدم برضه في إضاءة الشغل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل مع بعض الديزاين أوف ستريت لايتنج. في الأول خالص احنا قلنا مقدمة عن الستريت لايتنج. دلوقتي هنكمل ازاي هنشوف شوية معلومات برضه قبل ما ندخل في البرنامج على طول. لتصميم إنارة الشوارع هما شوية خطوات كده الأول لازم نبقى عارفينها عشان ندخل معلومات البرنامج. الخطوة الأولانية هي تحديد التايب بتاعة الستريت، والكلام ده بيبقى according لشوية حاجات. أول حاجة التيبيكال سبيد بتاعة المين يوزر تايب. تاني حاجة تحديد المين يوزر بتاع التايب بتاع الطريق. تاني حاجة أشوف الأذر allowed يوزر تايب والإكسكلود يوزر تايب. المين يوزر دوت اللي هو الطريق متصمم عشانه لوحده. يعني مثلا ممكن يكون طريق بتاع هاي واي بتاع سرعات معينة، يبقى المين يوزر فيه متريث. ممكن يبقى فيه مثلا أذر allowed يوزر أو مش موجود. يعني مثلا طريق مثلا زي بتاع مصر اسكندرية أكيد يعني غير مسموح بيه إن المشاة يمشوا فيه، ولا حتى راكب الدراجات. فالحاجات دي لازم هنبقى نحددها الأول قبل ما نحدد التايب بتاع الطريق. طيب وفي جدول معانا تبع البريتش كود بيحدد الكلام ده. ده الجدول. من هنا هنشوف التيبيكال سبيد بتاعتها على حسب. مثلا لو قلنا مثلا طريق مصر اسكندرية السبيد فيها تبقى أكبر من 60 كيلو متر برا. المين يوزر بتاعي متريث الام اختصار لمتريث ترافيك. الأذر allowed يوزر طبعا هنا ما عنديش حد خالص allowed إن هو يمشي في الطريق دوت غير المتريث، فهنا هتبقى مفيش خالص. يبقى ام هتبقى السبيد أكبر من 60. المين يوزر متريث. الأذر allowed مش هيبقى فيه. الإكسكلودد اللي هم الممنوعين يمشوا في الطريق كلهم ممنوعين، سواء سايكليستس اللي هي بحرف السي، أو السلو موفينج فيكل حرف الاس، أو البيدسترينز اللي هي المشاة. لو قلنا مثلا إن السلو موفينج فيكل ممكن تمشي في قلب الطريق، فهيبقى مثلا سي والبي بس هما الإكسكلودد والإس مسموح بها. وهنا هيبقى يبقى التايب بتاع الطريق يبقى A1 أو A2 على حسب. لو كلهم ممنوعين يبقى التايب بتاع الستريت عندي هيبقى A1. لو السلو موفينج فيكل مسموح لها يبقى الاكسكلودد عندي اللي هو السايكليستس او البيدسترينز يبقى التايب بتاع الستريت A2. طيب بعد ما احدد التايب بتاع الستريت A1 ولا A2 بدور في الجداول بتاعت ال A1 او A2، وبناء على هذا الاساس بحدد الستاتيوس بتاعت اللايتنج بتاع الستريت.
يعني أول حاجة بحدد التايب A1 A2 A3 B1 وهكذا على حسب السرعة عندي، على حسب اليوزر بتاع الطريق بتاعي، على حسب الأذر اللاود يوزر، على حسب الاكسكلودد يوزر. بعد كده أحدد التايب. كل واحدة من دول لها جدول خاص بيها بتحدد حالة الإنارة. يعني ال A1 لها جدول، A2 لها جدول، A3 لها جدول. طيب تحديد حالة الإنارة بيبقى على أساس إيه؟ الستاتس اوف لايت. أول حاجة بشوف الستاتس اوف بابليك ويزر، هل هو دراي ولا ويت. تاني حاجة هل بيبقى فيه سيبريشن ما بين اللانز في الكاريج واي في الطريق نفسه، ولا اللانز ديت اللي هي الحارات اللي في الطريق في سيبريشن ما بينهم، وهل في على مثلا حاجات حواجز ما بين كل حارة والتانية بحيث إن مفيش مثلا عربية تروح في حارة غير التانية أو هكذا. هل في بنعرف برضه طيب اوف جانكشن، هل في مثلا تقاطعات في الطريق دوت وعددها قد إيه، لأن الكلام ده كله بيأثر لي على حالة الإنارة بتاعتي. عدد الكارز اللي هتمشي في الطريق ده، ولو أنا مش عارف العدد بخليها عندي على أسوأ حالة اللي هي تبقى 25,000 كار في دي. طيب ده جدول مثلا لطريق من تايب A1. هنلاقي هنا عندي جايب لي المين ويزر والسيبريشن والكاريج واي اللي هي بتاعت اللينس، وهل هي تايب اوف جانكشن، هل هو في تداخل في الطريق ولا تقاطعات. فعلى حسب الحاجات دي كلها، المين ويزر تايب، السيبريشن، الكاريج واي، التداخلات والتقاطعات، عدد العربيات في قلب اليوم واحد، بطلع لي كود هنا. الكود دوت كل كود من دول بيبقى ليه جدول تحته. يعني مثلا ال ME5 ليه جدول، وال ME4A ليه جدول. كل واحدة من دول بتحدد لي حالة الإنارة. طب حالة الإنارة إزاي؟ هنشوف مثلا يعني المينيمم ريكويرمنتس بتاعة الإنارة. يعني مثلا بيبقى حاجة زي كده، اللومينس بتاع الطريق هيبقى يحددوا لي قد إيه بالظبط. اليونوت اللي هي المينيمم فاليو على الافريج فاليو اوف لايتنج في الستريت. اليوان المينيمم فاليو على الافريج فاليو اوف لايتنج اون اللان الواحدة. تي 1 فاليو اوف بلو لايتنج اللي هي قيمة الواحد بتاع اللومينير. الاس ار اللي هي اللايتنج اوف سراوندينج، ودي برضه بتبقى ليها قيمة معينة بتحدد لي، بتبقى لها مينيمم قيمة مينيمم معينة بتحدد لي الإنارة بتاعة السراوندينج، بحيث لو واحد راكب العربية بتاعته يشوف مثلا واحد هيعدي الطريق ولا لا، والكلام ده كله. فالحاجات دي كلها حاجات مهمة جدا. فاحنا هنا مثلا نرجع للجدول ده تاني. لو حددنا مثلا المين ويزر تايب عندنا، لو قلنا مثلا طريق مصر اسكندرية زراعي، هنلاقي المين ويزر تايب عندنا أغلب الأيام طول السنة هيبقى دراي. سيبريشن اوف كاريج واي، هل بيبقى فيه سيبريشن ولا مفيش؟ بيبقى فيه علامات لللين. الانتر تشينجز، هل بيبقى فيه تداخلات مع الطريق دوت و... ولا في تقاطعات. مثلا لو كان في تقاطعات مع الطريق دوت، هل هم التقاطعات ديت لو كانوا مثلا أصغر من 3 بالكيلومتر، ولا أكبر من أو يساوي 3، ولا التداخلات ديت مثلا أكبر من 3 كيلو متر أو أصغر منها، ولا إيه بالظبط. ده معنى يعني ما ينفعش مثلا يبقى في طريق في تداخل وتقاطع في نفس الوقت، ما ينفعش. التداخل طريق معنى إن كانوا طريقين ماشيين مع بعض وبعد كده انفصلوا. التقاطعات إن في طريق بيقطع طريق تاني. لو قلنا مثلا أصغر من 3 انترسكشن بير كيلومتر، نبقى دي هنا دي، يعني هنا يبقى دراي وأصغر من 3 انترسكشن بير كيلومتر. وقلنا مثلا لو كان عدد العربيات نفترض مثلا على الحالة الأسوأ اللي هي مثلا 25,000، تبقى مثلا هنا نلاحظ إن عدد أكبر من 25,000 ولا أصغر ولا إيه بالظبط. نخليها مثلا هي ME3 اللي هي هنا دي. طيب نكمل بقى كده. كده احنا حددنا إن هو في جدول اسمه ME3. ال ME3 يبقى في مثلا كل حاجة من دول لها قيمة. اللومينس لها قيمة، اليونت لها قيمة، اليو واحد لها قيمة، التي واحد لها قيمة، الاس ار لها قيمة. وهنشوف دلوقتي إن البرنامج أصلا من غير ما أبحث أنا في الجداول والكلام ده كله بيسألني شوية أسئلة بسيطة. يقول لي مثلا هل الطريق بتاعك الويزر تايب بتاعه ايه، هل في سيبريشن ولا مفيش، هل في انترسكشن ولا مفيش، والكلام ده كله هو بيحدد الكلام ده. هنشوف سريعا كده ازاي نعملها بالبرنامج. بعد ما افتح برنامج الدايلكس، خش على فايل، ويزرز، كويك ستريت بلاننج،
نكست. هنا بيقول لي دخل الستريت نيم واللايت مش فاكر، نشوف الكلام ده كله. هنا دي حاجة أنا كنت بتكلم فيها دلوقتي، إزاي نختار إن البرنامج هيسألنا شوية أسئلة ونحدد حرف الدولار منها. لو هنا قلنا مثلا ضغطنا هنا بنضغط هنا سelection، نضغط نيكست. هنا بيسألني السؤال الأولاني، إيه هي التيبيكال سبيد بتاعت المين يوزر بتاعي؟ لو قلنا أكبر من 60 كيلو زي ما إحنا كنا قلنا هنا، أكبر من 60 كيلو. هنا هل بيقول لي مثلا في allowed user permitted ولا لأ؟ نقول له مثلا السلو فيكل are permitted والbicyclists and the pedestrians are not permitted، اللي هي الحالة دي. يعني دي اللي هنا يبقى كده عندي الفايل بتاع الابلكيشن. نيكست. تبتدي تسألني سؤال تاني، بيقول لي if the street surface هل هو wet ولا dry؟ بعد ما حددنا الحالة الأولانية هل هو wet ولا dry؟ لو قلنا الطريق مصر اسكندرية دراي هيبقى دراي أغلب أيام السنة فنعمله دراي. بيقول لي هنا سألني سؤال تاني enter the time and the current station. هل بيقول لي اللي عايز يحدد لي هنا عدد التقاطعات والتداخلات. لو قلنا مثلا كان عندي هنا في الطريق بتاعي كان فيه سيرم جانكشن مثلا اللي هي التداخلات، يبقى لو قلنا أصغر من 3 بيشز بير كيلو متر. الحاجات دي كلها بتبقى على حسب نوع الطريق نفسه، وعارف الطريق الكلام ده فيه تداخلات فيه تقاطعات الكلام ده كله وأنا بحدد. لو قلنا مثلا في طريق اسكندرية الصاوي أصغر من 3 كيلو متر خلاص نوكس. بيحدد لي بعد كده how many vehicles لو أنا مش عارف أحطله more than 25,000. هنا بعد كده بيقول لي does a conflict zone exist. هنا بيسألني حاجة زي كده، بيقول لي مثلا لو في مثلا أنا عندي الطريق بتاع اسكندرية الصحراء وقلنا مثلا هو 3 حارات أو 4 حارات، دايما بيبقى النقل مثلا التقيل على اليمين. هل ساعات مثلا النقل الخفيف بيجي على الشمال والنقل التقيل بيجي على اليمين وهكذا، بيبقى فيه لخبطة يعني ولا الكلام ده؟ أكيد طبعا في مصر الطريق دوت بنشوف الكلام ده على طول، فنحط لها تبقى اسم موجودة معايا بسبب أوتوماتيك. خلاص كده حدد لي هو اللايتنج كلاس بتاعتي اسمها ME3A، يعني بدل ما أنا أدخل في الجداول وأبحث لا هو سألني شوية أسئلة وعن طريق الكلام ده حدد لي اللايتنج كلاس بتاعتي. نقط فينش نكست. نلاحظ هنا الحاجات اللي احنا كنا بنقول عليها شوية، اللومينس مثلا طلعوا لي هنا سي هو الفاليو بتاعته تبقى 1. اليو نوت بقت 4/10، اليو 1 بقت 7/10. ديت اللي احنا كنا لسه قايلين عليها من شوية، اللي هي الفاليو اوف بلو لايتنج اللي هي الإضاءة بتاعت الوهج بقت 15%. المفروض الفاليو ديت ما تزيدش عن 15%، ده المقصود عشان ما تعيدش رؤية ولا ماشي. السراوندنج بقت 5/10، دي الإضاءة بتاعت المحيط عشان بحيث إن أنا أشوف أي حد ماشي ولا لأ. خلاص أعتقد إن احنا كده فهمنا يعني إيه اللايتنج كلاس، يعني إيه حالة اللايتنج بتاعتي. طيب نعمل برنامج بقى كده من أوله خالص ونشوف إزاي هنتعامل في الستريت لايت وإزاي نحسب بعد شوية. في البداية خالص بسطب برنامج الديالux، بعد ما تسطبه هفتح له على الديسكتوب الأيقونة بتاعته. هقفل الشاشة دي، أخش هنا فايل ويزارد واختار كويك ستريت بلاننج. ظهرت لي الشاشة ديت أضغط نيكست. هنا يقول لي الستريت نيم بتاعك دخل اسمه إيه، هنا أي حاجة كايرو أليكس. اللايت لود فاكتور لو أنا عارفها بدخلها، مش عارفها بسيبها زي ما هي، بس غالبا تبقى اللايت لود فاكتور في قلب الستريت لايتنج بتبقى كتيرة، مثلا ممكن نحطها مثلا 6/10. هنا الستريت بروفايل بتاعي، الستريت بروفايل بتاعي دوت بيقول لي الطريق بتاعك يعني عبارة عن إيه. هل الطريق بتاعك رايح بس ولا رايح جاي ولا في طريق تاني كمان للسايكل؟ هل في طريق للمشاة لوحده ولا الكلام ده؟ طبعا
الكلام ده في الدول المحترمة بس يعني، ونتمنى الكلام ده يكون موجود عندنا في مصر. لو طريق مثلا بتاعنا كان رايح جاي، وفي طريق مثلا سايد ووك للمشاة، لا في سايد ووك للمشاة، طريق نص المشاة، نخليه كده بس. لكن نلاحظ حاجة إن أنا لما بضغط هنا دي بتأكتف معايا. طب إيه اللي تأكتفت ديت؟ دي اللي بيقول لي دي ويست إيليمنت. يعني ده الرود واي مثلا كان رايح وده اللي جاي، وهنا في جزيرة في الوسط. الجزيرة ديت بتحط على علامة منارة أو الفاصل ما بين الطريق اللي رايح والطريق اللي جاي. نحدد هنا الويست بتاعها قد إيه. لو الطريق مثلا بتاع اسكندرية نقول 12 متر مثلا الويست بتاعه، يبقى 12. والجزيرة بتاعتي تبقى مثلا، خليها 1 متر، خليها 2 متر. هنا يقول لي بالنسبة للرود واي 2 اللي هو ده، نمبر اوف لاند، هي عدد الحارات اللي هتمشي فيها العربيات قد ايه، نحددها 2 ولا 3 على حسب. لو قلنا مثلا هما كانوا 3 حارات وهنا 3 حارات برضه. الكوتنج والكلام ده كله دي حاجات خاصة بالأسفلت بتاعة الطريق، فاحنا منبقاش عارفينها بنسيبها زي ما هي. نضغط نيكست. بعد كده نحدد الحالة بتاعة الإنارة، نعمل السلكشن بتاعي. الشبكة اللي طبعا هتبقى أكبر من 60 كيلو متر. هل في other allowed user؟ هنقول له مثلا نغير المرار، نقول مفيش حد خالص بالنسبة. الطقس بتاعي دراي. عدد التداخلات أو التقاطعات في الطريقة دي، مثلا لو كان في مثلا 3 تقاطعات في الطريق أكبر من 3 مثلا لكل تيبل، نقعد نقص أو أكبر من أو يساوي على حسب يعني. أفرض إن هم أكبر من 3، الكلام ده كله لازم نبقى عارفينه. عدد العربيات لو أنا عارفه مثلا أدخله، مش عارفه خلاص حط 25,000. حد يكون في ليفت فول زي ما احنا شرحنا من شوية. خلاص هنا حددت حد النمرة بتاعته. تبقى الكلام الجديد ده اسمه ME1. ME1 دي النمرة بتاعها 2. النيو نوت اللي هي أقل نقطة في الإضاءة بتاعة الطريق على الأفريج بتاعة الطريق ككل. النيو 1 اللي هي بتاعة الطريق نفسه، بتاعة اللين نفسها، اللي هي أقل نقطة إضاءة فيها على الأفريج بتاعة اللين الواحدة. هنا الواحد المفروض ما يزيدش عن 10%، بس الراوند 5/10 وهكذا. نقط نكس. أنا أختار بقى الكشاف بتاعي. الكشاف بتاعي طبعا ما ينفعش أختار أي كشاف كده، لازم بدخل على الكتالوج مثلا بتاع الشركة اللي أنا هختارها. لو كان شركة فيليبس لازم أفتح طبعا الكتالوج الأول وأبحث فيه على حسب الليستة بتاعتي. أنا مثلا كتالوج شركة فيليبس. دي هنا بتاعت الرود لايتنج. يبقى مثلا أدي الكشاف بتاعي ده اسمه، ده الكود بتاعه، الابلكيشن بتاعته فين بالظبط، هل هو في الاندستريال اريا ولا ريزيدنشال اريا ولا رورال رود ولا الكار بارك ولا ايه بالظبط. فعلى حسب الابلكيشن أنا أختار الطريق بتاعي. يعني ده مثلا الاندستريال اريا، برضه ده اللوكال بارك. عايزين واحد في الهاي ده بتاع ماجر رود ووينر رود، يبقى ممكن يكون دوت اسمه ستيرينيوم XUV 340.
أو في مثلا في حاجات تانية، ده بتاع طرق محلية مثلا. ده بتاع الهاي سبيد ترافيك، اسمه فينيكس. نخش هنا على الكتالوج، نختار شركة فيليبس من الكتابات اللي أنا مسطبها عندي. واكتب هنا الفاميلي نيم بتاعته اسمها ايه زي ما احنا شفنا مثلا. لو هنختار مثلا فينيكس أو أورورا، أي حاجة يعني. ممكن لو نتوقع على سبيل المثال مثلا ناخد الكشاف ده أورورا. كتبت اسمه هنا، ظهر لي هنا ادي أورورا. في منه 100 واط و150 واط. نفترض مثلا إن احنا هناخد دلوقتي 150 واط نشتغل عليه. نعمل له اد. خلاص، نرجع هنا هتلاقي الإضافة عندي هنا، أعمل له سيلكت كده. بعد كده ظهرت لنا الشاشة الجديدة ديت. الشاشة دي زي ما احنا شايفين كده فيها شوية بارامترات. البارامتر الأولاني اللي هو البول ديستانس، بعد كده عندي الهايت وفي لايت اوفر هانج والسلوب انجل. لاحظ ان احنا عندنا هنا علامة صح. لو عملنا هنا تشيك عند الهايت هنلاقي ان هنا بقى في عندي حاجة تانية ظهرت، ان عندي المينيمم بتاع الهايت 6 والماكسيمم 10، في انكريمنت بنص متر او ممكن اعدل في الحاجات دي زي ما انا عايز. طب ده معناه ايه؟ معناه ان انا عندي هنا في شوية حاجات ثابتة أنا هدخلها البرنامج. يعني مثلا أنا لو المفروض بعمل بصمم الطريق بتاعي، هقول أعمال الصيانة اللي أنا هستخدمها مثلا كان طولها ثابت 10 متر، واللايت أوفر هانج عندي هنشوف هنحسبه ازاي دلوقتي. مثلا نفترض إن هو كان نص متر، والانكليشن اللي هي زاوية ميل الأرم بتاع عمود الإنارة كان 15 درجة. الديستنس من البول تو الرود واي نفترض إن هو دلوقتي 1 متر. طبعا احنا عرفنا الكلام ده ازاي، لأنه بيتناسب مع السرعة اللي هو كان اسمها ايه لو تفتكروا كده، كانت ستيب باك، اللي هي المسافة دي هي نفس هي بالظبط هي اللي هي الديستانس من بولتر وودوي. طيب، طب ايه الكلام ده كده؟ احنا عندنا الحاجات دي ثابتة هنا كده. لو ثبت لنا الانكليشن واللايت اوفر هانج وال10 متر والديستانس من بولتر وودوي، ناقص بس اختار الارينجمنت تايب بتاعتي. طبعا طيب الارينجمنت تايب بتاعتي ديت بتبقى بناء على ايه؟ احنا قلنا قبل كده انها بتبقى بناء على ايه؟ على عدد اللينز بتاعتي وعلى الويدث والهايت بتاعي. طيب، احنا في الطريق اللي احنا كنا عاملينه من شويه دوت او اللي احنا شغالين فيه دوت كان عدد اللينز فيه 3. هنلاحظ عندنا ان من 2 ل 3 لينز، يا اما اشتغل على ستيكرز او سنجل سايد. طيب سنجل سايد لما يكون الويدز اصغر من او يساوي الهايت، والاوبزيت تبقى الويدز بتساوي مره ونص الهايت، والتوين سنتر ارينجمنت والبي ولا الرولز لما يكون الويدز اكبر من الهايت. طيب نفترض ان احنا دلوقتي هناخدها، طبعا لان عندنا 3 لينز، هناخدها دبل رو ويز اوفست اللي هي يعني ستيجر دي، يعني هي دي. طيب، ارتفاع عمود الإنارة احنا شرحنا قبل كده إن عمود الإنارة والارتفاع بتاعتها. عمود الإنارة مثلا 8 متر بيستخدم في حركة المرور في المدينة. ال10 متر بيستخدم برضه في الماجوريتي urban route. نفترض إن هو يبقى عمود الإنارة بتاعي هيبقى 10 متر وهو ثابت. ندخل هنا البرنامج 10 متر. طيب الديستانس البول ترود واي أنا حطيت 1 متر دلوقتي. احنا سرعة الطريق بتاعتنا كام؟ احنا قلنا إنها تبقى أكبر من 60. لو جينا بصينا للجدول دوت اللي احنا كنا شرحناه، ان الديزاين تثبيت على حسب هي كام. هتبقى الديستانس من البول تو الايدج فورورد اوف كاريج واي هتبقى مثلا 8 من 10 عند 50 80 كيلو متر على الساعة. يبقى عندها ساعتها واحد. نفترض ان الطريق بتاعنا الافرج بتاعه هيبقى كل ماشي مثلا ب 80 يعني الابسولوت مينيمم بتاعي واحد. نفترض انها تبقى 1 متر، يبقى ندخل هنا 1 متر الديستانس فورورد واي زي ما احنا مدخلين كده. طيب اللايت اوفر هانج ده هعملها ازاي؟ احسبها ازاي؟
احنا شرحنا البروجيكشن اللي هي ايه؟ اللي هي المسافة من هنا لآخر نقطة هنا لغاية السنتر بتاع عمود الإنارة. طيب البروجيكشن ديت بتتناسب مع طول عمود الإنارة، بتبقى أقل أو تساوي ربع الهايت بتاع عمود الإنارة. طب عمود الإنارة بتاعنا كام؟ طوله احنا حددناه 10. طيب 10 على 4 هتبقى فيها الاتنين ونص متر. طيب احنا قلنا البروجيكشن بتبقى كام؟ البروجيكشن هتبقى ربع أو أقل من ربع الطول بتاع عمود الإنارة، يعني اتنين ونص. طيب يعني الحتة دي لغاية هنا كده اتنين ونص، وعندي أصلا سيت باك احنا لسه محددينه بواحد متر، يعني كده عندي الأوفر هانج هيبقى 2 متر ناقص 1 متر بتساوي 1 ونص. يعني الحتة دي كده هتبقى 1 ونص متر. بعد كده خلاص يبقى أنا كده عندي المتغير الوحيد هو البول ديستانس. يعني كده البرنامج هيحسب لي عند الحاجات الثابتة ديت، هيجرب عند البول ديستانس مثلا يكون المسافة بين العمود والعمود 10، ومرة لما يجرب 11 أو 12 أو 13 و14 وهكذا. نلاحظ إن أنا لو كنت مثلا ما ثبتلوش الهايت وخليته له هنا، هنلاقي عدد الاحتمالات اللي كان هيحسبها لي 369. كان هيحسب 369 مرة لما يكون مثلا طول العمود الإنارة 6 متر والديستانس مرة 10، طول 6 متر والديستانس 11، طول 6 متر والديستانس لغاية 50، طول 7 متر والديستانس 10 وهكذا لغايه ما يجيب لي افضل نتائج في الاول خالص. لكن طبعا احنا ثبتنا الطول العمود واخترناه اللي هو 10 متر. بعد كده خلاص هو هيحسب لي بس الاحتمالات بقت عندي 41 وكده مش هاخد وقت. دلوقتي زي ما احنا شايفين كده بيعمل اوبتمايزيشن. هنلاحظ بعد الكلام ده كله دلوقتي ان دي النتائج اللي جايبها لي البرنامج. طيب ادي الاس ار والتي اي واليو اي واللومينس والكلام ده كله اللي هي المينيمم ريكويرمنت بتاعت الاضاءه بتاعت الشارع كلها. نلاحظ لو الحاجات دي كان لونها احمر مثلا كنا هنلاحظ يعني كده إن في مشكلة عندي، وإن الحاجات اللي موجودة في قلب المواصفات بتاعة عمود الإنارة والطول بتاعها والمسافات ما بينها وبين بعضها مش جايبة لي المينيمم ريكويرمنت، فأنا كنت هضطر مثلا أغير في حاجات تانية زي مثلا أعلي ارتفاع عمود الإنارة، أجيب كشاف بشدة إضاءة أعلى وأي حاجة من الكلام ده. نلاحظ إن أفضل نتائج بتجيلي في الأول. نلاحظ هنا جاب لي الديستانس اللي هتجيب لي افضل مينيمم ريكويرمنت هتبقى 18 متر. يعني احط عمود وبعد كده واحد اللي يما 18، واحد اللي يما التاني تاني 18 متر، لان احنا قلنا ان احنا اشتغلنا بايه؟ بدبل رو ويز اوفست، يعني اللي هي النوع الستيجر. ندخل نيكست تاني زي ما احنا كنا عملنا وقلنا هي 18 متر طلعت وخلاص. نعمل سيف للفاليوز ديت وخلاص كده. نضغط نيكست فينيش. هنا بيقول لي immediately calculate created street، يعني يحسب لي الاناره في الستريت على الكلام ده. نشوف الكلام ده. نضغط فينش، نضغط اوكي عشان يحسب لي الاناره في الستريت. هنا كده بيحسبها. لاحظ ده الستريت بتاعنا يا جماعه، ده الستريت، دي التلاتة لانس 1 2 3 شايفين دي كده. ده كده هو عمود الاناره. نلاحظ اصلا ان هنا في عمود وعمود اليمه التانيه في الاوفست في الوسط كده، وعمود اليمه التانيه اللي هي دي زي ما احنا قلنا، وده الشارع كده منور قدامنا. لو جينا حبينا نشوف الاحصائيات والكالكوليشن هتبقى كام، نخش هنا نضغط على الستريت بتاعنا اللي احنا كنا اختارينه، اوبجكت بروجكت ستريت 1 valuation fields valuation field for 1 2 results. ادي يا جماعه النتائج بتاعتنا. كل المينيمم ريكويرمنتس كانت قدامنا اهيت. يعني مثلا دوت كان 2 ده 4 من 10 7 من 10. لاحظ ان الحاجات بتاعتنا اعلى منها كمان، واحنا كده نبقى حققنا المينيمم ريكويرمنت بتاعت عامله الاناره. وكده يبقى عملنا حسابات الإنارات باستخدام الدايلكس. وأتمنى تكون كل الناس استفادت من الفيديو دوت. ولو في أي استفسارات يعني ممكن على اليوتيوب تحط التعليق بتاعك وأنا هرد عليك، أو تتصل بيا زي ما هو رقم الموبايل موجود على اليوتيوب. وأتمنى تكون كل الناس كلها فهمت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.